السلام عليكم الناس الكل، معكم اليوم احمد كابو كالعادة في فيديو جديد. واليوم نتقابلوا في فيديو annoncement كبير برشا باش نوقف لكم مخاخكم. برشا منكم c'est sûr راوني في ال profil فيسبوك وكيفاش بوستيت، اما باش نزيد نوضح لكم حتى اللي راه، وبالنسبة اللي ما راوهاش زاد باش تتوضح لكم الامور. donc MSC عملت لنا offre وكنت مستحيل نجم نرفضه. donc جاتني MSC قالت لي بمناسبة 5000 نتاعك مستعدين باش نوفروا لك قطعة لل giveaway. قلت لهم yes bien sûr معناها. وفي نفس الوقت بعد ما قلت هكاك قالوا لي انه في كل 1000 abonnés باش يتزادوا من 5000، معناها على كل 1000 abonnés يتزادوا باش يوفروا لنا قطعة ال giveaway. يعني تويك وصلنا 5000 abonnés باش نعملوا giveaway 6000، giveaway 7000، giveaway 8000، giveaway 9000، giveaway 10000، giveaway. وعلى كل مرة نتاع 5000 باش يكون spécial شوية، يعني باش يكون giveaway de valeur. من بعد نتاع 6000 و7000 8000 9000 يكون ال valeur نتاعهم تكبر، معناها كل ما يتزاد معناها نوصلوا 9000 valeur تكبر. كي نوصلوا ل 10000 باش يكون ال ultimate giveaway اللي عمره ما صار في تونس، معناها من ناحية domaine نا احنا نتاع ال gaming باش يكون top du top، باش يكون حاجة كبيرة. قالوا معناها انا تو ما نعرفش شنو باش يكون، اما قالوا لي هي باش تكون حاجة كبيرة. so I don't know what to expect. ينجم يكون carte mère، ينجم يكون carte graphique، I don't know. به تويكا بالنسبة لل giveaway الأول اللي باش يكون إن شاء الله نهبطوا 3 4 أيام أخرين لين تكمل ال review نتاع القطعة. so معناها تشوفوا انت ال review وبعد اذا كان معناتها ان شاء الله يعجبكم ال produit في كل الاحوال. donc review وبعد giveaway. donc حتى ال produit اللي ان شاء الله ربحته، اذا ان شاء الله باش تربحوا تاخذوا عليه فكرة بال review. وكما تعرفوا انا ال review نتاعي بصفة عامة يكون معناتها ديما، مش بصفة عامة، ديما يكونوا honnêtes، نقول الصحيح، معناها اللي فما. هذاك علاش معناها ال review déjà بتاع هذا الكل، خاطرني نجرب معناها في القطعة اللي عطوها لي نجرب فيها وباش انا نجم نحكم عليها بالباهي. so this is it. déjà حتى في ال shots وكما تشوفوا معناها نبطة برشا نصور، نحاول ديما نعمل ال perfect shot باش الفيديو يكون riche ومزيان و dynamique، و surtout باش يعجب جماعة MSC ويعجبكم انتم باش تحطوا لنا ال like نتاع العادة. so هذايا كان l'annoncement نتاعنا. تبارك الله ماشيين بالباهي وتبارك الله ال chaîne ماشية في ثنيه صحيحه معكم انتم اللي ديما تسيبورتيو فينا واللي ديما تعاونوا فينا. so huge thumbs up for you guys، thank you so much، you are so awesome. كالعادة حطونا like في الفيديو هذايا وبارتاجيه باش يشوفوا اصحابكم، باش يشوفوا العباد الكل. واذا كان ماكش مصدقني تو نحط لك ال lien تاع publication في ال MSC Afrique du Nord ومتاع في ال page نتاع SBS Informatique باش نكونفيرمي الحكاية باش تصدقني في الاخر، خاطر ما وصلت 5000 مانيش نفدلك تويكا اولاد. I'm serious، باش يكون فما برشا giveaways وبرشا حاجات جديدة باش توقف لكم مخاخكم، و déjà ما وقفت لي مخي انا انتم مانيش مستوعب، ما بديت نستوعب بشوية بشويه. المهم برشا جو الايامات الجايين. thank you so much guys. كالعادة حطوا لنا like و dislike اذا كان ما عجبكش، و comment كيما قلت لكم، share. وان شاء الله نتقابلوا المرة الجاية في فيديو الجاي. هذا كان فيديو خفيف نتاع annoncement. thank you so much. نتقابلوا المرة الجاية في review ولا في كابوز وورد اللي باش يجي قبل يجي review presque 60% 70% كامل، donc 3 ايام هكاك نكملوه. donc thank you so much guys، ان شاء الله نتقابلوا المرة الجاية في فيديو جديد. تشاو.